Le 18 جانفي كيف كيف، انا bon j'ai décidé من 14 باش كل يوم نهبط نصور شنو اللي يصير في تونس. Bon هبطت نشم في ريحه lacrymogène، تبعت وتبعت حتى خلطت l'avenue de Paris، هذه avenue de Paris، un nuage de gaz lacrymogène. انا واقف على les terminaux de téléphone يبداو حديد جهة محطة ال passage تاع المترو، donc pour avoir une position surélevée، خاطر زايد تبدا في وسطهم، on n'a pas le temps de faire des belles photos. انا ماذا بيا je fais une belle photo même des manifestations. Je suis pas un photographe d'actualité باش نظهر شكون مشارك في ال manifestation، bon c'est secondaire عندي انا. اما une photo comme ça عندي انا خير بالف مرة من on voit la tête des manifestations اللي هي حاجة secondaire، c'est les Tunisiens وكاهو. Tout de suite من بعد هبطت اللوط خاطر الغاز ولا vraiment suffocant، و bien que عندي الماسك هذاك ال médical، العينين تقلق برشا، surtout pour un photographe، خاطر الا ما تنجمش تحل عينيك ما تنجمش تعمل mise au point، ما تنجمش تعمل cadrage. التصوير هذايا انا تاثر فيا ياسر، خاطر الراجل اللي en avant-plan نجم يحط على ساقيه ويهرب كما نقولوا احنا بالتونسي، لكن المراة مسكينه هذيك حدها، donc تمشي وتحس في الغاز، مطبسه راسها، شاده فمها. في التصوير اللي بعدها ما صورتش انا، فما un moment مشيت على اليمين ومن بعد مشيت على اليسار، elle a été désorientée، complètement désorientée، ما عادش فما حتى ولد. Les jeunes نعرفوهم شو يعملوا احنا، ال gaz lacrymogène تيح بحذاهم الكبسول يعاودوا يرجعوها، لكن هي مسكينه تحطت entre deux feux. كيما لهنا نشوفوا c'est une ambiance apocalyptique. تصور انت une femme d'un certain âge مروحة من الخدمة نتاعها ولا من ال marché تتحط في situation هكا، c'est vraiment un moment de terreur لها. مازلت نتصور وقتها je me suis trouvé nez à nez avec un agent de l'ordre اللي انا ديما ما نلومش ياسر، نقول bon ils avaient des ordres à exécuter في situation اللي هو je suis sûr اللي هو خايف autant que les manifestants اللي قدامه، خاطر les manifestants étaient 2000 3000 manifestants، هما ils étaient une centaine، donc en termes de force نجم نقولوا y a un certain équilibre sinon un déséquilibre. ونعرف اللي قداش من بوليس مات في الحوادث هذوما. التصوير هذايا شراتها Amnesty International، خاطر اللي résume un peu la situation اللي عشناها الكل. Un agent des forces de l'ordre شادد un canon lance lacrymogène، قدامه poubelle مكتوب عليها out RCD، اللي résume معناتها la photo، elle porte le titre نتاعها فيها، معناتها مش لازم تزيدها حتى légende. الايامات كل نهار فما حاجة جديدة في تونس. نهار احنا ماك تعرف on n'a pas une agence ورانا. انا j'ai été contacté par une agence وقتها و l'agence موجودة في انجلترا، donc c'est à nous de trouver la bonne information، qu'est-ce qui va se passer. Donc les photographes، صاحبي امين الاندلسي اللي هو il a fait la couverture نتاع Jeune Afrique اللي فيها général عمار، كلمني قال لي اجا تو قدام ال RCD، راهم ils sont en train d'enlever la calligraphie. Donc خلطت عندي انا c'est une photo symbolique، معناتها une lettre نتاع تجمع الدستوري الديمقراطي والولد مدخل يده وخرج victoire، اللي résume ce qui s'est passé نهارتها. كيف كيف je me suis trouvé par hasard، ال photo-reporter كان ما عندوش زهر، ben il va عنده une grande malchance. Bon c'est peut-être un pléonasme، لكن le reporter لازم يكون au bon moment باش يصور la bonne photo. كيما لهنا وقتها قد تقدر راجل يسب ويعيط وهز حجر من القاعة وضرب la plaque signalétique نتاع place 7 نوفمبر، الحجرة مازالت في البلاكه، donc c'est exactement le moment qu'il fallait. بعدها تبدا مكسره، قعدت جمعه مكسره، donc on peut faire la photo، لكن هنا c'est la destruction du symbole اللي تصورت. كيف كيف نهار هو بيدو un vieux monsieur، انا ديما نقول كي نشوف تصويره كان نقول les pères fondateurs، هذا ما نعرفش شنو اللي كان يخدم، اما هذوما اللي بناو تونس وهذوما اللي ont contribué، ولادهم هما اللي عملوا اللي صار في جانفي. اللي صار في جانفي مش ولاد تولدوا ما عندهمش des parents، ما عندهمش تاريخ، الكتب اللي قراوهم، الافلام اللي شافوهم، les pièces de théâtre اللي حضروا عليهم، les sit-ins اللي حضروا عليهم، les débats اللي حضروا عليهم، كل اهلوهم باش عملوا جانفي 2011. Donc les parents هذوما و les grands-parents هذوما لازمناش ننساوهم، كلمتهم والنصايح نتاعهم هما اللي خلاونا نعيشوا les moments هذوما. Et donc التصوير هذيا فيها confrontation ما بين deux grandes générations. Génération اللي جابت الاستقلال، اللي هو ما يقلش اهمية bien sûr، وال génération الجديدة اللي هي beaucoup plus apte باش تهبط لتونس، هي اللي استعملت فيسبوك، هي اللي partagé les premières vidéos نتاع تالا وقصرين وسيدي بوزيد، اللي انا واحد من الناس كنت tétanisé، ما نتخيلش في تونس من الاول، نتخيل c'est des mises en scène، قلت اللي c'est des trucs incroyables. Et donc, c'est l'ensemble des Tunisiens، ماهمش les jeunes برك اللي عملوا جانفي 2011، c'est l'ensemble des Tunisiens، كل واحد بال contribution نتاعو اللي عملوا révolution tunisienne. كيف كيف فما واحد il a eu l'intelligence باش يحط علم تونس في يد صامت بن خلدون، اللي انا c'est وقتها نهار اللي les symboles de l'ancien régime قاعدين يكسروا فيهم، فما un symbole قاعد immuable، الناس الكل تمن به، الصنبه اللي تمثل عبقرية التونسي، تمثل الحضارة نتاعو، تمثل عروبته، تمثل الإسلام وتمثل شخصيته. علم تونس محطوط غاديك، عندي أنا c'est bien que واحد آخر حط العلم مش أنا، لكن التصوير surtout في une ambiance كلها monochrome في علم تونس اللي هو عنده coloration spéciale، وتوا برشا ناس ولاو يحبوه، ما كانوش يحبوا علم تونس. تفكر انا استاذ نتاع تربيه دينية الله يرحمه في lycée خزندار، واحد ولد جاب blouson فيه علم انجلترا، قال له الجمعة الجاية تجي بال blouson وبيدو وتخيط فوقه علم تونس، ما كانش ما نقبلكش. قبل كانت تظهر لنا ringard الحكاية وتفدليكا، كنا نحبوا علم امريكا وانجلترا. توا لا، توا ممكن 100% التوانسة كل فخورين كي يلبسوا تيشيرت في علم تونس ولا يهز علم تونس، عنده signification اقوى برشا.